بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء الطلاب الدارسين للهندسة أو السبجكتس في الانجينيرينج، النهاردة المحاضرة بتاعتنا الخامسة عن موضوع الميكانيكس والماتيريالز، ويعني تغطية لنقطة في المحاضرة اللي فاتت عن استخدام أو إزاي بنحل لميكانيزم في أكتر من فورس، زي ما احنا شايفين كده على السلايد. عندنا مسألة اللي هي موجودة عبارة عن أكتر من قوة بتأثر على بيم أو عمود، والعمود دهوت محدود بين تو ريجيد بليتس فوق وتحت، وبالتالي لما نبص للسلايد هنلاقي إنه التو بليتس بيمنعوا الاستطالة الكلية للبيم. هيبقى في استطالة بينية بين نقاط تأثير القوة. البيم في نقاطه A D C K B. لما نبص هنا نلاقي انه في عندي سبورت فوق عند نقطة A، وعندي سبورت عند نقطة B، وان بتوين في فورس عند النقطة D وفي فورس عند نقطة K. ازاي نحل المسألة ديت؟ المسألة دي نلاقي انها statically indeterminate problem، او عدد المعادلات هيبقى اقل من عدد المجاهيل بواحد، وبالتالي مش هنقدر نحل بالاوردينري ستاتيك ايكويشنز اللي هم زي ما قلنا قبل كده. فاكرين ان سيجما اف اكس بتساوي صفر، سيجما اف واي بتساوي صفر، سيجما المومنتس بتساوي صفر، اللي هم ثلاث معادلات. انا عملت هنا سكيماتيك دروينج عشان اوضح الفكره اكتر. لو بصينا هنلاقي المساله قسمناها الى او العمود قسمناه الى 1 2 3 اجزاء. ادي العمود بتاعنا، وادي الفورس الاولانيه، وادي الفورس الثانيه. الفورس الاولانيه 300 كيلو، الفورس الثانيه 600 كيلو نيوتن. السبورت اللي فوق هنحط مكانه لما بنفصل الكولوم نجزاه لثلاث اجزاء. هيبقى عندي الجزء الاولاني اللي هو عند نقطه بي فوق، هنلاقي عندنا الفورس بي 1 بتاثر فوق، هنفرض الفورس بي 1، وبالتالي عشان يبقى في ايكوليبريم بنحط بي 1 تحت. عندنا فورس في النقطه ديت عند نقطه الاتصال زي ما شايفين هنا عباره عن 300 كيلو نيوتن. هنحط الفورس بي 2 فوق عند الجزء الثاني، والفورس بي 2 عند نهايه الجزء الثاني. الجزء الثاني خلي بالك مركب من تو سيكشنز. سيكشن عباره عن السيكشن كروس سيكشن صغير اللي هو فوق هنا اللي هو 250، والسيكشن الاكبر اللي هو 400 ملم. هيبقى عندنا السيكشن من اول نقطه دي لنقطه كي، هنحط الفورس بي 2 فوق وبي 2 تحت، في توازن هنا زي ما اتفقنا، يبقى في ستاتيك اكوليبريم. الجزء الثالث اللي هو تحت اللي هو يبدا من كي لحد بي، هنلاقي تو فورسز هنفرضهم اللي هما بي 3 وبي 3. جميل. طيب احنا كده فرضنا الفورس بي 1 وبي 2 وبي 3 على ثلاث اجزاء اللي احنا فصلناهم من العمود اللي هم مكونين العمود. ايه بقى الكونديشن اللي عندنا؟ الكونديشن الاساسيه اللي عندنا انه دلتا واحد، دلتا في الجزء الاولاني اللي هو بتاثر عليه بي 1، والدلتا في الجزء الثاني اللي هو مركب اللي هو بيأثر عليه بي 2، والدلتا في الجزء الثالث اللي هو بيأثر عليه بي 3. مجموع الدلتا دي بيساوي صفر، وده لان احنا زي ما شايفين في مساله عاملين كونستريننج للكولوم بالتو ريجيد وولز، وبالتالي التوتال ديفورميشن هتبقى بصفر، او الازاحه بين النقطه A والنقطه B هيساوي صفر. يبقى دي المعادله اللي احنا الزياده الاضافيه، بالاضافه للمعادلات الثانيه اللي هي البي. لما نيجي هنا ويبقى المفروض لما نحط التو بارتس توجذر المفروض محصله بي 1 وبي 2 هتبقى 300 كيلو نيوتن، وبالتالي هيبقى بي 1 ماينس بي 2 لان الاتجاه هنا مخالف لبي 1 بيساوي 300. ونفس الكلام عند نقطه كي، انه هيبقى بي 2 ناقص بي 3 هيساوي المحصله 600 اللي هي ظاهره هنا في المساله عندي. يبقى عندنا ثلاث معادلات هنا، الثلاث معادلات نحلهم مع بعض يديني حل المساله. خلي بالك، يبقى احنا هنحل هنا، هنعوض في دلتا 1 بالقانون اللي احنا اتعلمناه سوا مع بعض اللي هو دلتا بتساوي بي في ال على اي في اي، اللي هو قانون المرونه اللي هو
داخل فيه يانجز مودولس اي، ودلتا 2 بتساوي بي 2 ال ال 2. ال 2 هنا مركبه من جزئين. ال 2 هنقول ده الجزء الصغير ده اللي هو اللي فوق هنا هيبقى ال 2 a على اي في a بتاعه الجزء الصغير زائد ال بتاع الجزء اللي هو القطر الاكبر مقسوم على الاي في الاي بتاعه الجزء الاكبر، وبعدين بقى عندنا الدلتا 3. هنعوض بالمعادلات دي مع بعضها يديني حل المساله اللي احنا شفناها امبارح مع بعض. يبقى احنا دلوقتي حطينا الايه الامور وضحناها كويس، بحيث انه لما يكون في عندي مساله مماثله اللي احنا شايفينها دلوقتي نقدر نحلها ازاي. دي الطريقه دي بنسميها سوبر بوزيشن، وممكن برضه بنحط اكسترا ايكويشن علشان عدد المجال عندنا هنا 3 اللي هم بي 1 وبي 2 وبي 3 محتاجين 3 معادلات. احنا عندنا المعادله الثالثه اللي هي معادله الديفورميشنز اللي احنا استخدمناها. جميل. يبقى ده بننهي كده الجزء بتاع اللينير ستريس سترينز، ونخش بعد كده في different type of stress اللي هو فاكرين احنا في المحاضرة الأولانية خالص قلنا ان طرق التحميل او احنا لما بنعمل لودنج ممكن نعمل لودنج بفورس دايركت فورس او بمومنت. وقلنا المومنت لما يكون حوالين المحور العمودي على الاريا يبقى عندنا بيعمل لنا حاجه اسمها تورشن، لما بيكون في حوالين محور بيمر بالاريا او في الاريا اللي احنا بنتكلم عنها كروس سكشن بيعمل لنا حاجه اسمها بندنج. جميل. لما بيكون في عندي مومنت بيلف بيعمل بندنج في اريا او بيعمل تويستنج، اللي بيقاوم المومنت ده الى حد كبير او جزء من المقاومه بناء على الجيومتري بتاعت السكشن اللي بيحصل فيها الروتيشن، سواء كان حول محورها او حوالين محور داخلها. وبالتالي احنا افضل ان احنا نبدا في سبجكت اللي هو بتاع السكند مومنت اوف اريا او المومنت اوف انيرشيا، وده هيديني باك جراوند اقدر احل بيه المسائل اللي هي من نوع اللي اتكلمنا عليه. طيب يبقى ده دخلنا في الموضوع الجديد اللي هو ميكانكس في الميكانكس ماتيريالز اللي هو properties of cross sections او second moment of area. لو احنا بنبص في الابلكيشنز كلها وعندنا نفترض عندنا كاميرا شايله حاجه، الكاميرا ديت السكشن بتاعها مستطيل. لو حبينا بالبراكتس المعتاده بالممارسه لو حبينا نحط الكاميرا ديت بين ضفتين عشان نحط عليها حاجه في النص، وحطينا الكاميرا بحيث البعد الكبير يبقى هو اللي نايم على البانك تو بانكس او على الجنبين، ايه اللي هيحصل؟ هنلاقي انه مقاومه البيم في الحاله ديت او الكاميرا بتبقى اقل مما لو احنا وقفناها على صفر. احنا بنقول صفر، لما بنوقف على صفر مع ان الكروس سكشن ما اتغيرش هو نفسه بيبقى المقاومه بتاعتها اكبر. ده اللي بنسميه خواص الجيومتريه او الجيومتريك بروبرتيز بتاعت الاريا وعلاقتها بالاجهادات الناشئه عن او الاحمال الناشئه على الكروس سكشنز. هنتكلم النهارده عن او دلوقتي عن المومنت اوف اريا او بنسميها المومنت اوف انيرشيا او السكند مومنت اوف اريا، وده سبجكت مهم جدا علشان نقدر نكمل في الاجهادات اللي هي ناشئه عن الاحمال العزوميه او العزوم الناشئه من خواص الاشكال. جميل. لما نبص هنا على السلايد بنلاقي ان احنا عندنا بين الكروس سكشن بتاعه اي سكشن، والاي سكشن ده له بروبرتيز. لما نبص في التيبلز لما الناس اللي هم بيشتغلوا في السيفل بيبقى في تيبلز لكروس سكشنز بالذات في الستيل. لما بنعمل مبنى من ستيل بيبقى الكروس سكشنز المختلفه ال سكشن او الاي سكشن او اليو سكشن وات ايفر، بيبقى كل سكشن له بروبرتيز. اهم حاجه فيها الاريا، الفيرست مومنت، السكند مومنت، السنترويد بتاع الشكل. وبالتالي احنا عايزين نعرف ازاي نتعامل مع كروس سكشنز. عندنا البروبرتي اللي هي بنسميها سكند مومنت اريا اللي احنا حاطين الباين عندنا في السلايد. ايه اللي حاصل هنا؟ عندنا اي اريا
اللي هي الاريا الدارك ديت، والمحاور بتاعتنا اكس وواي. علشان نجيب السكند مومنت اوف اريا بتاعت الاريا الموجوده قدامنا بناخد ديفرنشال اليمنت، حته انفينيتيسيمال اريا بنسميها دي اي. الدي اي ديت عباره عن المستطيل صغير او مربع ارتفاعه دي واي وعرضه دي اكس، وبالتالي دي اي هتساوي دي اكس في دي واي. وبنقول ان السكند مومنت اوف اريا دايما بنحط له الرمز اي. اي سب اكس معناها السكند مومنت اريا حوالين المحور اكس، او اي حول اي سب واي اللي هو السكند مومنت اريا حوالين واي. البيزك فورمولا للسكند مومنت اريا حوالين اكس اللي هو اي سب اكس بيساوي الانتجرال اوف واي سكوير دي اي. يعني الدي اي بنعملها انتجريشن بالنسبه ل في اتجاه حوالين المحور اكس، وبالتالي بنضرب بتبقى مضروبه في الواي سكوير، والانتجرال بتاعهم بيديني المومنت اوف انرشيا حوالين محور اكس. وبالعكس او بنفس الطريقه وبالتماثل اي سب واي بتساوي الانتجرال اوف اكس سكوير دي اي. احنا قلنا دي اي اللي هو بيساوي دي اكس في دي واي، وبالتالي لما نحط هنا بدل دي اي دي اكس في دي واي هيبقى الفورمولا تاخد الشكل واي سكوير بي دي واي. لو خدنا الانفينيتيسيمال اريا ديت وخدناها بطول، هي سلايس او شريحه بطول الاريا تبدا من بدايته لنهايته، يبقى نقدر نحط هنا بدل الاكس نحط بي ويتفضل عندنا دي واي، ونعمل انتجريشن للدي واي في واي سكوير هيديني الايكويشن المعادله او اديني الريزلت تلت بي اتش سكوير. طيب امتى اقول بي ده كونستانت علشان اعمل انتجريشن لواي بس؟ لما يكون عندي الاريا بتاعتي مستطيل زي ما احنا شايفين كده. لما يكون مستطيل يبقى من في حاله البي كونستانت، ويبقى اللي بيتغير عندي المتغير في الاريا اللي هو دي واي، وبالتالي اللي بعمل انتجرال فيرسس واي او اجينست واي بيديني الاي اكس للمستطيل اللي هو هنا بيساوي تلت بي اتش كيوب. طيب بالنسبه لاي شكل مختلف بنجيب الجيومتريك ريليشن شيب اللي هي بين اكس وواي، ونعوض بدل اكس بدلاله واي في الانتجريشن او في الفورمولا اللي موجوده عندي في الانتجريشن يديني متغير واحد اللي هو واي، اقدر اكمل للواي واجيب الاي بتاعه الشكل. وبالتالي التعامل مع المعادله فيري سيمبل بناء على الخبره بتاعتنا في الانتجريشن اللي احنا اتعلمناها قبل كده. كل ما هنالك ان انا لما يكون عندي تو فاريبلز بحط واحد فانكشن في الثاني بايكويشن او بفورمولا او بعلاقه واضحه، وبالتالي احول الانتجرال الى سنجل فاريبل انتجرال، وكامل بالنسبه للانتجرال ده within الرينج بتاعنا within لانه التكامل محدود within حدود التكامل اللي احنا بنشتغل عليه. في عندنا بالتالي ظهر تو نيو تيرمز اللي هو اي سب اكس اللي هو السكند مومنت اوف اريا حوالين المحور اكس، وعندنا اي سب واي اللي هو السكند مومنت اوف اريا حوالين المحور واي. جميل. طيب لو انا عايز الانتجرال مجموع او عايز اجيب المومنت اوف انرشيا حوالين المحور العمودي على اكس وواي اللي هو المحور زي، في الحاله دي ايه اللي بيحصل؟ بيبقى هنا بسمي الانتجرال ده بسميه البولار مومنت اوف انرشيا، بولار مومنت اوف انرشيا او بولار سكند مومنت اوف اريا، ويبقى بنديله رمز جي سب او بدل اي، واو هنا اللي هو انديكيشن للاوريجن، وبالتالي بحط الدي اي الانتجرال مضروب في ار سكوير، ار اللي هو مسافه من البول او من نقطه الاوريجن لحد الدي اي، ونكمل بيديني الجي سب زيرو. لو احنا شلنا ار سكوير وحطينا بدلها ايه؟ لو شلنا ار سكوير بص المثلث اللي عندنا فيه ار اهو سكوير هيساوي واي سكوير بلس اكس سكوير، شلنا ار وحطيناها في المعادله يبقى جي سب زيرو هيساوي، بص هنا في المعادله هنا هتساوي الانتجرال بتاع اكس سكوير زائد واي سكوير في دي اي. لو قلنا اكس سكوير في دي اي لوحده واي سكوير في دي اي لوحده معناها انه هيقوم معناها انه جي سب زيرو بتساوي اي سب اكس بلس اي سب واي، وبالتالي البولار مومنت اوف انرشيا بيساوي summation of
the moments about x and y for the same أو for the origin of x and y. جميل. هيدخل عندنا ترم جديد اسمه radius of gyration أو k، وكي ده خاصيه موجوده وبرده بنلاقيها في التيبلز الستاندرد تيبلز للكروس سكشنز. الكي بيساوي السكوير روت اوف اي على اي. يبقى لو قلنا كي اباوت اكس، كي يبقى كي سب اكس بيساوي اي سب اكس على اي اندر سكوير روت. لو قلنا كي سب واي يبقى هيساوي، هنحط هنا اي سب واي على اي، ويبقى عندنا الريديوس اوف جيريشن حوالين المحور. يبقى اذا كي هو خاصيه من الخواص اللي ممكن نستخدمها. بنسميه radius of gyration، وده ببساطه شديده ممكن نديله تعريف انه بنقول ايه. لو الاريا بتاعتنا، كل الاريا الموجوده بدل ما هي لها كونفيجريشن اي كونفيجريشن استبدلناها بستريب، كل الاريا بقت ستريب موازيه لمحور اكس، يبقى نفس الاريا ديت هتبعد عن المحور اكس مسافه كي، وبنسميه هنا كي سب اكس. يبقى اذا ده اللي هو الفيزيكال ديفينيشن اوف راديوس اوف جيريشن، وده الميثودولوجي اوف كالكوليتنج ذا كي تيرم او راديوس اوف جيريشن with respect to any axis. اللي احنا قلناه ده بنعمله مفروض لكل الاشكال الهندسيه المنتظمه، مثلث او دايره او ربع دايره او نص دايره او اليبس او بارابوليك سيكتور وات ايفر، نقدر نعمله، ونقدر يبقى بالتالي نحطه في تيبلز، ولما نحب نستخدمه نقدر نستخدم التيبلز. نخش على تيبل ناخد الدايمنشنز اللي هي المميزه للشكل الهندسي اللي احنا بنتكلم عليه. في حالتنا مثلا نفترض في حاله المثلث البارامترز اللي هي بتوصف الشكل عباره عن ايه؟ القاعده والارتفاع، او 3 اضلاع، او زاويتين وضلع. وبالتالي المثلث نقدر في الحاله ديت نوصفه بشكل واضح، يونيك، متفرد، يعني معناه ان هو مفيش مثلث ثاني تشابه معاه بوضع مختلف. ويبقى في الحاله ديت نقدر نعوض في القيم اتش وبي اللي هو البيز والهايت في الفورمولا بتاعه المثلث عشان نجيب الاي سب اكس او اي سب واي. وبالتالي عندنا زي ما عملنا المستطيل قبل كده قلنا الاي اوف ذا ريكتانجلر شيب بيساوي البي اتش كيوب على 3. البي دايما اللي هو الضلع الموازي للمحور اللي انا بجيب المومنت اوف انرشيا حواليه. يعني لو قلت اي اكس يبقى الضلع موازي الاكس هنسميه بي مثلا، الضلع اللي عمود عليه اسمه اتش، يبقى بي الضلع موازي الاكس مضروب في اتش اللي هو الضلع اللي عمود عليه كيوب، كل ده مقسوم على 3 بالنسبه للمستطيل. لكن بالنسبه للمثلث هيبقى بنفس الكيفيه، هيبقى بي اتش كيوب بس على 12 وليس على 3. وبي هنا برضو الضلع اللي احنا بنجيب المومنت اوف انرشيا حواليه. يعني لو احنا بنتكلم على المومنت اوف انرشيا حوالين اكس يبقى بنتكلم البي اللي هو الضلع او البيز بتاعه المثلث اللي هي على المحور اكس، وهكذا. لو دايره، احنا هنا بنتكلم على الاليمنتري واي اوف كالكوليتنج الاي سب اكس او اي سب او اي سب 0 او جي سب 0. يعني بالنسبه للدايره في الحاله ديت هناخد ستريب عباره عن حلقه شريط رفيع انفينيتيسمال براديوس ار اللي هو فاريبل من 0 لحد ار اللي هو قيمه الراديوس بتاع الدايره، ونعمل الانتجريشن بتاعنا يديني على طول الجي سب 0 بيساوي باي اوفر 2 ار تو ذا باور 4. وبالتالي عندنا كل نقدر نعمل الكلام ده كل الاشكال الهندسيه ونحطه في تيبلز بحيث انها تبقى التيبل ready for us and we can use it for any usage، وهنشوف الكلام ده بعدين. في حاجه مهمه جدا اللي هو ايه بالنسبه للمومنت اوف انرشيا او اللي هو بنسميه سكند مومنت اوف اريا. لو احنا عندنا الاريا ديت المحور اللي احنا بنجيب حواليه المومنت اوف انرشيا او السكند مومنت اوف اريا، المفروض هنا في المعادلات اللي فاتت دي بيمر عند السي جي بتاع الشكل، عند السنترويد بتاع الشكل. لكن لو احنا عايزين نجيب الكلام ده حوالين محور موازي للمحور اللي بيمر بالسنترويد بنسمي القصه ديت البارالل اكسس ثيورم. ودي نظريه بتقول انه الاي
بالنسبه للمحور يوازي لشكل حوالين محور يبعد عن المحور اللي بيمر بالسنترويد بتاعه مسافه وليكن دي، بتساوي ببساطه الاي بتاعت الشكل حوالين المحور اللي بيمر بالسنترويد بتاعه زائد او بلس المساحه بتاعت الشكل في المسافه بين المحورين تربيع. نبص هنا على الرسمه، اي بتاعت الشكل اللي هو قدامنا ده اللي هو داخل المساحه البيضاء حوالين المحور A برايم بيساوي الاي بتاعت الشكل حوالين المحور B برايم اللي هو بيمر بالسنترويد وموازي المحور دهوت زائد المساحه بتاعت الشكل دي كلها مضروبه في المسافه بين B برايم ل A برايم، المسافه العموديه بينهم طبعا سكوير. النظريه ديت فيري سمبل وفيري هيلبفول وبتساعدنا في التعامل مع الاشكال الهندسيه فيما يخص الميكانيكس والماتيريالز بشكل فعال وشكل واسع. ده ينطبق طبعا على كل الاشكال سواء كان دايره او مستطيل او مثلث وات ايفر. اهو الاي مثلا بتاع الدايره حوالين المحور بيعمل لها بيبقى تنجنت لها، عباره عن ايه؟ عباره عن الاي بتاعت الدايره حوالين محور موازي للمحور اللي احنا عايزينه دوت زائد المساحه بتاعت الدايره في المسافه التربيعي بين الايه؟ بين السنتر بتاع او بين المحور اللي بيمر السنتر بتاع الدايره مع المحور اللي احنا معني بيه ان احنا نعمل كالكوليشن للاي حواليه. بالنسبه للمثلث نفس الكلام، لو احنا بنقول المومنت انرشيا بتاع المثلث ده اهو حوالين المحور AA برايم اللي هو هنا عند القاعده بتاعته، ما يفرقش معايا في اي حته طبعا، بيساوي ايه؟ بيساوي الاي بتاعت المثلث حوالين السنترويد اللي هو حوالين المحور BB برايم اللي هو بيمر بالسنترويد اللي هو في الحاله ديت كام؟ تلت بي اتش كيوب. بي اللي هو القاعده والاتش اللي هو الايه؟ الارتفاع العمودي على القاعده. جميل. القاعده هنا اللي هي ايه؟ بتوازي المحور اللي بيمر بالسنترويد. مهمه دي. المهم ده اول ترم اللي هو الاي بتاع المثلث حوالين السنترويد بتاعه محور بيمر بالسنترويد بلس هنجمع عليه ايه بقى؟ اهو نجمع عليه ايه؟ الاريا في الدي سكوير. الاريا بتاعت المثلث اللي هي نص القاعده في الارتفاع اللي هو نص بي اتش مضروب في المسافه من بي برايم ل اي برايم هنا اللي هو ثلث القاعده، ثلث الارتفاع اسف اللي هو يبقى ثلث اتش تربيع. يبقى هنضرب الكلام ده هيديني الاي حوالين بي برايم اسف اي برايم اللي هو بيساوي 1 over 36 بي اتش كيو. جميل. يبقى احنا هنا بنتكلم على very simple calculation و يعني من السهل ان احنا نعملها. جميل. لو انا عندي شكل بقى مركب زي الرسمه اللي موجوده قدامنا على في السلايد، يعني الرسمه دي عباره عن ايه؟ لو بصينا هنا عباره عن مضلع. المضلع دهوت له الدايمنشنز بتاعته موجوده. يبقى ازاي اتعامل مع المضلع دهوت؟ اول ستيب ان احنا بنقسم المضلع الى اشكال هندسيه اساسيه. لو خدت بالك هنا في السلايد اللي جنبها هنا هنلاقي ان المضلع بقى ايه؟ بقى مثلث قائم اهوت ومثلث تاني قائم ولكن القاعده بتاعته بتمثل المستطيل، بقيه المستطيل اللي هو بقيه الاريا اللي موجوده عندنا. يعني هناخد خط افقي كده وخط راسي هيديني الايه؟ التمثيل، او العكس هناخد خط راسي من هنا كده وخط افقي من هنا ويبقى عندي هنا مثلث ومثلث A مثلث A2 مثلث اسف A3 ومستطيل A2. يبقى انا عندي دلوقتي قسمت المساحه كلها الى اربع مساحات ثلاث مساحات اساسيه البرايمري. يعني المساحات ديت عباره عن مثلثين ومستطيل. ده اول ستيب. تاني ستيب نفترض ان انا مطلوب مني ان اجيب السنترويد بتاع الشكل الكلي. سهل قوي اجيب السنترويد ازاي بتاع الشكل الكلي. مش فاكرين احنا في الاستاتيكا في اللي درسناها في ثانويه والاستاتيكس اللي درسناها في اعدادي عندنا في الهندسه بنقول ايه؟ بنقول انه بنستخدم نظريه الاجزاء مع المحصله. بنقول انه عزوم مجموعه قوى حوالين نقطه تساوي عزوم محصله نفس القوه هذه القوه حوالين نفس النقطه. فيري سمبل. وبالتالي انا لو اعتبرت المثلثات ديت جبت او الاشكال الهندسيه جبت مساحتها
ومساحه كل جزء، لان من السهل احنا عندنا مساحه مثلث سهله نجيبها، مساحه المستطيل نجيبه. وهناخد اي محور لو احنا عايزين نجيب السنترويد بالنسبه للمحور اكس، يبقى بنعمل عزوم للمساحات ديت، هنعتبر كانها قوه حوالين المحور اكس. فهنجيب للمستطيل البعد بتاعه واي 2، ونجيب للمثلث 3 دوت البعد بتاعه واي 3، والمثلث 1 البعد بتاعه واي 1، وهنقول مجموع عزوم المساحات حوالين المحور اكس بيساوي عزوم محصلة المساحات حوالين محور اكس. يبقى اذا هنقول واي 1 في اي 1 بلس واي 2 في اي 2 واي 3 في اي 3 مقسوم على، او ده كله بيساوي A1 زائد A2 زائد A3 في المسافة من X إلى السنترويد بتاع المساحة كلها اللي هو هنسميه واي بار في الحالة ديت. يبقى بتقول ان واي بار بسهولة شديدة بتساوي ايه؟ بتساوي السميشن اوف the areas A1 Y1 A2 Y2 A3 Y3 على A1 السميشن بتاع الارياز اللي هو A1 زائد A2 زائد A3، وده في المعادلة هي في السطر الأخير في السلايد اللي بنتكلم عنها. يبقى إذن دي نظرية ازاي نقدر نجيب الواي بار اللي هو بعد السنترويد عن الاكس ده اكسس. نقدر نكرر نفس الكلام بالنسبه للمحور واي اللي هو المسافه اكس بار اللي هي بعد السنترويد عن المحور واي الواي اكسس، بعباره عن اكس بار بتساوي summation of all areas مضروبه each في its distance centroidal distance from y axis مقسومه على summation of the areas. وبالتالي هنقول اكس بار بيساوي A1 او A1 في A في X1 بلس A2 في X2 بلس A3 في X3، كل ده مقسوم على A1 بلس 2 بلس A3. يبقى هنا كده للاريا ديت قدرنا نجيب ايه؟ اول ستيب السنترويدال بوينت بتاعتها او السنترويد بتاعها، وجبنا عرفناه بالنسبه للمحورين. اي محورين في الحاله بتاعتنا معروف هنا محور بيمر بالقاعده اهوت، ومحور تاني بيمر بالرأسي بيمر ببداية الشكل مع بداية المحور اكس. يبقى احنا كده جبنا ايه؟ السنترويد. جميل. طب عايزين نجيب بقى السكند مومنت اوف اريا للشكل دوت. بنفس الكيفية نقدر نقول ايه؟ السكند مومنت اوف اريا بتاع الشكل الكلي بيساوي مجموع السكند مومنت اوف ارياز اوف ايتش اريا او المومنت اوف انيرشيا اوف ايتش اريا حوالين نفس المحور اللي احنا بنتكلم عليه. بمعنى لو قلنا الاي بتاع الشكل المكون من A1 و A2 و A3 بالنسبه للمحور اكس، يبقى خلي بالك هنا بقى هنعمل ايه؟ هنطبق الباراليل اكسس ثيرم على 3 اشكال، لان مفيش هنا المحور اكس هنا هو محور لا يمر بالسنترويد بتاع اي من الاشكال. او لو حبينا نجيب المومنت ريشيو بتاع كل شكل حوالين السنترويد بتاعه، خلي بالك السنترويد بتاعه ممكن يكون هنا مكان الكيرسر او مكان على المؤشر بتاع الماوس. يبقى اذا لو انا بقول المومنت اوف انيرشيا حوالين النقطه ديت، يبقى برضو هجيب المومنت اوف انيرشيا هتساوي المومنت اوف انيرشيا بتاع المثلث واحد اللي هو عباره عن ايه؟ عباره عن المومنت اوف انيرشيا بتاع واحد حوالين محوره زائد المساحه بتاعت المثلث واحد مضروبه في فرق المسافه بين السنترويد كلي والمسافه C1 بالنسبه للمحور اكس او واي. يبقى احنا بنكرر الباراليل اكسس ثيرم بالنسبه لكل الاشكال، لانه السنترويد بتاع كل الاريا اللي مكونه من 3 اشكال اساسيه لا تنطبق مع اي من السنترويدز بتاعت ال3 اشكال. وبالتالي بنقول الاي توتال بتاع كل المساحه ديت بيساوي الاي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 بالنسبه للمحور اللي احنا عايزين نجيب الاي حواليه. عندنا المحور نفترض اكس بار، عايزين نجيب المومنت حوالين المحور اكس بار، يبقى بنتكلم على الاي بتاع A1 زائد الاريا 1 حوالين محوره الشخصي او السبيسيفيك اللي هو بيمر بسي 1 بلس الاريا 1 مضروبه في المسافه الواي تربيع بين سي 1 وبين السنترويدال بوينت سي
سي او السي بتاع الشكل الكلي. يعني خليني برضو ممكن على السبوره نبص على ديت، اوضح الفكره شويه. هنبص مع بعض ازاي بنعمل نطبق الكلام ده. احنا قلنا اداء الشكل بتاعنا، قسمناه بالشكل ده، واداء المحور بتاعنا اكس واي. خلي بالك اداء ايه السنتر بتاع المثلث الاولاني اللي هو الاريا 1 هنا، وده الاريا 2، وده الاريا 3، صح؟ اداء السي 1، واداء هنا السي 2، واداء السي 3 هنا، واداء السي 2. يبقى اذا لما نجيب السنترويد بتاع الشكل الكلي هيبقى في المكان ده، نفترض هنسميه سي 0. وبالتالي هنا هنقول ايه؟ هنقول انه الاي بتاع الشكل الكلي حوالين النقطة اكس 0، يبقى اكس 0 ده المحور اكس اللي بيمر بنقطة 0 او السنترويد بتاع الشكل الكلي، هيساوي اي اكس 1 حوالين ايه؟ السنترويد، زائد اي اكس 2 حوالين السنترويد اللي هو الاكس بار يعني، او حوالين الاكس 0، بلس اي اكس 3 بتاع حوالين المحور. خلي بالك هنا يبقى اذا لما نيجي نقول اي اكس 1 0 بيساوي ايه؟ بيساوي اي 0 اي 1 0 اي بتاع الشكل ده حوالين محوره اللي موازي للمحور اكس، بلس المساحه بتاعته ايه 1 في المسافه تربيع اهي ديت هنسميها ايه؟ واي 1 0 تربيع، واي 1 0 تربيع. ده اللي هو الاي اكس 1 0. ونفس الكلام بنكرره الاي اكس 2 وبنكرره الاي اكس 3، وبالتالي في الاي اكس 0 هو نقدر نعمل له كالكوليشن بالشكل ده. انا بنصح ان احنا نعمل ايه؟ نعمل تيبل في كل الداتا اللي بنتكلم عنها، يعني الفيجر هنقول 1 2 3، والفيجر الاولاني اللي هو المثلث ده عشان نميزه اهو، الفيجر الثاني اللي هو المثلث المستطيل، الفيجر الثالث اللي هو ايه؟ المثلث الايه. ونجيب المحاور الفرعيه، ونجيب المسافات البينيه اللي هي بين كل اكس و اكس 1 او اللي احنا اتفقنا عليها زي دي، او واي 1 او واي اي او اكس اي او. المسافات بين السنترويد اللي هي السنترويد بتاع كل شكل لوحده بالنسبه للسنترويد العام بتاع الشكل الكلي. وبعد كده نجيب الارياز بتاع كل واحد، وبعد كده نقدر نجيب الاي. وبالتالي احنا لو ملينا الجدول ده نقدر نمشي ستيب باي ستيب ونعمل كالكوليشن للشكل الكلي، بحيث يعني يبقى عندنا كنترول على طريقه الحل والكومبوننتس اللي مكونه للحل. جميل. يبقى احنا كده هناخد برضو اكزامبل تاني سريع كده، هنشوف ازاي كروس سكشن اريا تي كروس سكشن اريا ده منتشر او موجود بوبولار يعني في الكونستراكشن. ازاي برضو بنجيب السنترويد بتاعه. نبص على السلايد هنشوف انه عندنا تي سكشن بالكونفيجريشن اللي موجوده في الرسم، اللي هو ارتفاعه الكلي 80 ملي. الويب خلي بالك التي سكشن هنشوف انها مكونه من ايه؟ مكونه من الفلانج اللي هو المسافه الجزء اللي هو العارض ده، والويب اللي هو الجزء الرأسي. اوكي، يبقى الفلانج هنا عرضها 80، التخانه بتاعتها 20 ملي، الويب ارتفاعها 60 والثيكنس بتاعتها 40. السنترويد بتاع الشكل الكلي بنجيبه ازاي؟ زي ما قلنا قبل كده، يا اما بنقسم الشكل ل A1 و A2 ونبتدي نعمل الفيرست مومنت بروسيدر ونجيب منه البوزيشن بتاع السنترويد،
في طريقه تانية ممكن اعمل ايه المستطيل الكبير اللي هو عرضه الويب، الفلانج اسف، وارتفاعه الفلانج زائد عرض الويب، تخانه الويب، واطرح منه مستطيلين صغيرين اللي هم الفراغين، اللي هو الفراغ الاولاني ده والفراغ الثاني. ممكن طبعا ده بالسالب الاريا في الحاله ديت، وهيديني نفس النتيجه في النهايه بتاعه السنترويدال المين سنترويدال بوينت. جميل. ازاي بنجيب الواي بار؟ بنقول واي بار بتساوي التوتال بتساوي واي 1 زائد في اريا 1 زائد واي 2 في اريا 2، الفيرست مومنت يعني برنسبل، ونقسمه على اريا 2 زائد اريا 1، والواي بار بنفس الكيفيه، ويديني بناء عليه المسافات اللي احنا شايفينها في السلايد. لو احنا عايزين السكند مومنت اوف اريا نقدر نجيب بالكالكوليشنز. بص هنا في التيبل بقى هنلاقي احنا عندنا البيزك شيبس، مستطيل، مثلث، دايره، الاي بتاع كل شكل ازاي، وبالنسبه للسنترويد هنلاقي اي بار هنا، و اكس برايم واي برايم اللي هو الاكسيس بتمر بالسنترويد، او اي اكس واي واي اللي هو حوالين المحاور بتمر بنهايه الشكل اللي هم بيمروا بالقاعده والارتفاع، او البولار مومنت اوف انرشيا بالنسبه للسنترويد. كل الاشكال عندنا هتلاقي في معظم الكتب ميكانيكس ماتيريالز في الجلده او في الابندكس هنلاقي فيه التيبلز دي موجوده. بالنسبه برضه للسكشنز اللي هو الاي سكشنز او تي سكشنز او الاتش سكشن، ده بنسميه اتش سكشن، ده بنسميه اي سكشن، ده يو شانل. كل السكشنز ديت كلها هتلاقي كل البروبرتيز بتاعتها موجوده في التيبلز، وممكن تلاقي كتب بالكامل عباره عن تيبلز لسكشنز مختلفه. لو احنا نحب مثلا ده بنسميه كومبوزيت سكشن. يعني ايه كومبوزيت سكشن؟ يعني في الكباري بالذات الحديد، لو انتوا فاكرين كوبري ابو العلا، عندنا كباري حديد موجوده في اماكن كتير جدا مكونه من كومبوزيت سيكشنز، بمعنى ان انا بعمل سيكشن كبير من مقاطع صغيره عن طريق ان انا بوصل الاجزاء ببعضها. هنا قدامنا مثلا في المثال دهوت عباره عن ايه؟ عباره عن اي سيكشن وحاطط له فوق فلانجه او بليت، اوكي، وبالتالي ده سيكشن ممكن بنلاقيه في المصانع، في الهناجر الكبيره لما نحب نعمل نحط سقوف، نحط لها فريم عشان نحط عليها، او نحط سكاشن معدنيه عشان نحط عليها الاسقف الخفيفه، فبيتعمل من كومبوزيت سيكشن زي ما شفنا كده. جميل. لما نحب نقول نجيب السنترويد بتاع الشكل ده، خلي بالك احنا عندنا الاي سيكشن اهوت موجود، او الاتش سيكشن في الحاله ديت، وعندنا بليت فوق والدايمنشنز بتاعت كل واحد موجوده. نقدر نجيب البروبرتيز بتاعت الاتش سيكشن من الستاندرد تيبل، او نعملها كالكوليشن زي ما احنا شايفين. نقدر نقسمها مثلا الاي ده الاتش هنا نقول ايه؟ عباره عن مستطيل كبير ناقص مستطيلين صغيرين، اوكي، اللي هم دول، او عباره عن مستطيل صغير، 2 مستطيلين صغيرين اللي هم التو ويبس دول، والمستطيل الرئيسي، يا اما 3 اديشن او الكبير ده ماينس 2 ارياز اللي هم اليمين والشمال، يديني الاتش، وبعدين زائد الايه؟ المساحه اللي فوق ديت. نقدر نجيب لكل واحد السنترويد بتاعه، وبعد كده نجيب الكومباوند او الكومبوزيت سيكشن سنترويد، وبالتالي يبقى عندنا كل الداتا بتاعتنا. زي ما قلنا هنا اهو، عملنا تيبل صغير وقلنا البليت اللي هو الجزء اللي فوق ده، ادي الاريا بتاعته، وادي الواي بتاعته بار، وادي الاكس. بنعمل كالكوليشن بقى، بنقول واي في الاريا او واي تربيع في الاريا يديني، او واي في الاريا يديني الفيرست مومنت، وبعد كده بنجيب السميشن بتاع كل اثنين، وبعدين نقسم ده على ده يديني المسافه ما بين اكس بار اكس برايم واكس، اللي هي تديني السنترويد بتاع الكومبوزيت شيب بتاعنا او كروس سكشن بتاعنا، اللي هي واي بار طلعت زي ما انتم شايفين كده مثلا 2.792 انش. نفس الكلام بالنسبه لي الاكس، هنلاقيها منطبقه على المحور السيمتري لان ده سيمتريك شيب، وبالتالي نقدر نجيب اي هنا بقى موتونيش حوالين المحور اكس برايم، ونقدر نجيب الراديوس اوف جيريشن حوالين الاكس برايم، اللي هو اكس برايم اللي هو السنترويد بتاع كل الشكل الكومبوزيت شيب. وبالتالي فاحنا بنطبق الباراليل اكسس ثيوري مع الاتش سيكشن
والبليت بنقول اي بيساوي اي بلس اي، ونشتغل زي ما احنا شفنا قبل كده. نفس الكلام بالنسبه للسكشن دوت، اللي هو عباره عن بيم متاخد منه نص اسطوانه، وبالتالي الكروس سكشن عباره عن مستطيل ناقص نص دايره. عندنا النص دايره موجوده في الستاندردز بنجيبها، شايف اللي هي دي، اهي النص دايره، بنجيب الاي بتاع نص دايره والواي بار بتاعتها، عارفين كل مواصفاتها، ونيجي نعوض بيها هنا عن طريق تطبيق البروسيدر اللي احنا عملناه قبل كده. بنقول اي بتاعت او السي بتاع الشكل الكلي بتساوي السي بتاع المستطيل، اللي هو اي واي سي مثلا بتاع المستطيل في المساحه بتاعته، ناقص الاريا بتاعت النص دايره في المسافه بتاعتها، يديني واي بتاعت مقسوم على الاريا التوتال، يديني الواي بتاعت الشكل بالنسبه او الكومباوند شيب. اهو يبقى احنا عندنا اهو المساله عباره عن ايه؟ هذا المستطيل وده النص دايره، السي بتاع النص دايره موجود defined، بتاع المستطيل هو اساسا في منتصف الارتفاع اللي هو نص ال 120، يبقى نقدر نجيب السي بتاعه الشكل. نقدر نجيب الاي اكس بتاع كل بتاع الشكل الكلي عن طريق ان احنا بنجيب الاي بتاع كل جزء ونجمعه مع بعض اهوت، او الاي بتاع الكلي بتساوي الاي بتاعه المستطيل الكامل ده ناقص الاي بتاعه النص دايره بنفس الكيفيه. يعني ممكن نستخدم في المومنت اوف انيرشيا برضو ان الاي الاريا النيجاتيف بنيجاتيف نطرحه من التوتال اي للشكل اللي هو الاساسي او الكبير. هذا الايه الميثودولوجي، او قلنا ايه هذا الشكل بتاعنا اللي هو مركب عباره عن مستطيل مطروح منه النص دايره، وبالتالي نقدر نطبق البرنسبل على كل حاجه. يطبق عندنا حاجه جديده او اخيره اسمها البرودكت اوف انيرشيا، اللي هو بنسميه الاي سب اكس واي. يعني بدل ما نقول اي اكس اللي هو السكند مومنت اوف اريا او المومنت اوف انيرشيا حول المحور اكس، اي سب واي المومنت اوف انيرشيا حوالين المحور واي، او سكند مومنت اوف اريا حوالين المحور واي. عندنا اي سب اكس واي اللي هو البرودكت اوف انيرشيا، اللي هو بيساوي الانتجرال البيزك فورمولا بتاعته انتجرال اوف اكس واي دي اي. نفس الكلام في خاصيه مهمه جدا بالنسبه للاي اكس واي، انه بالنسبه للسيمتريك شيب الاشكال المتماثله، الاي بتاع الاشكال المتماثله بيساوي صفر. اسف، الاي البرودكت اوف انيرشيا بتاع الاشكال المتماثله حوالين المحاور متماثله او حوالين محور منتصف بيساوي صفر في النهايه. لكن بنطبق عليه برضه نفس الكلام البارallel اكسس، نقول الاي اكس واي بيساوي الاي اكس واي زائد الاريا في الاكس بار في الواي بار، لو احنا عندنا اي اكس واي حوالين محور يبعد عن السنترويد او ديسبليسد عن السنترويد بمسافه محدده ومعروفه. ده بقى ينقلنا لحاجه تانية. لو انا عرفت البيزك انفورميشن بتاعت الشكل اللي هي اي اكس واي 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 اكس واي، اقدر اجيب ايه ما يسمى بالبرنسبل اكسيس او البرنسبل مومنت اوف انيرشيا. ايه بقى حكايه البرنسبل اكسيس؟ البرنسبل اكسيس او البرنسبل مومنت اوف انيرشيا هي عباره عن محاور او قيم للمومنت اوف انيرشيا للخواص المقاومه النابعه من الجيومتري بتاعت الشكل كروس سكشن للمومنتس الموجوده، سواء كان تويستنج او كان بيندنج. المحاور دي اللي هي برنسبل هي محاور لنفس عند نفس النقطه. لو عند المحاور الموجوده اكس واي بعمل روتيشن او بتخيل ان انا عند نفس الاوريجين، لو لففت المحاور عند زاويه معينه من الزوايا هلاقي ان الاي اكس او الاي واي واحد فيهم بيساوي ماكسيمم والتاني هيساوي مينيمم، وبالتالي الزاويه اللي احنا بنجيبها ديت اللي هي اللي عندها الاي بتاعت نفس الاريا للمحاور اللي عند نقطه الاوريجين لما لفيناها بتديني ماكسيمم، وبالتالي بتدي لي مينيمم، لان البولار مومنت انيرشيا ثابت بتاع الاريا.
البولار مومنت اللي هو الاي بتاع الاريا عند الاوريجن، حوالين الاوريجن. يبقى لما بلف الاريا الاي بولار ثابت، لكن اللي بيتغير ايه؟ اي اكس واي واي حسب الزاويه بتاعت الايه؟ الاريا. في زاويه من الزوايا عندها الاي اكس بيساوي ماكسيموم، وبالتالي الاي واي هيساوي مينيموم او العكس. بنسمي الزاويه ديت بتوصف ما يسمى بالبرنسبال اكسيس، والقيم بتاعه الاي اكس ماكسيموم في الحاله ديت واي واي مينيموم بنسميها برنسبال مومنت اوف انرجي. ودي حاجه مهمه جدا، لانه احنا واحنا بنعمل ديزاين لاي كونستراكشن بنحط كروس سكشن اريا، يهمني ان استغل المقاومه الكبرى للكروس سكشن بالنسبه لاكبر اجهاد، وبالتالي بحاول ان انا اوظف الكاميرا او السكشن بحيث اخد منها اعلى مقاومه لنفس الاريا، عشان ما هو طبيعي ان انا بكبر الاريا بكبر المومنت انرجي، لكن انا مش عايز اكبر الاريا، لكن نفس الاريا بلف المومنت انرجي الاريا، بحاور الاريا بحيث انه عند وضع معين لما بحط الاحمال بتديني اكبر مقاومه للدوران او للمومنت. ده بنسميها برنسبل مومنت اوف انرشيا. وازاي نجيب المحاور ديت؟ بنجيب الزاويه المحاور دي عن طريق زاويه ثيتا اللي هي بتبقى بين الاوريجينال اكسيس اللي هي بصوا هنا اللي هي عباره عن اكس واي، والروتيتد اكسيس اللي هي اكس بار واي بار اللي هم بالاحمر ديت. الزاويه ثيتا دي لو عرفتها يبقى انا عرفت خلاص المحاور الحمراء ديت، وبالتالي قدرت اجيب او اقدر اجيب في الحاله ديت البرنسبل مومنت اوف انرشيا. يبقى اول ستيب ان انا بجيب زاويه ثيتا، وتاني ستيب ان انا بجيب البرنسبل مومنت اوف انرشيا، وده بيتم عن طريق معادلات اهيت. بنقول اي اكس برايم عباره عن ايه؟ عباره عن اي اكس بلس اي واي على 2 بلس اي اكس ماينس اي واي على 2 مضروب كوزاين 2 ثيتا ناقص اي اكس واي ساين 2 ثيتا. اي واي برايم واي اكس برايم واي برايم. لكن احنا عندنا في الاول ازاي بجيب ثيتا؟ اهي ثيتا هي بتساوي ايه؟ بتساوي تان ماينس 1 ماينس 1 ماينس 2 اي اكس واي على اي اكس ماينس اي واي مقسوم على 2. ده اللي هو ازاي بنجيب المحاور او المحور الجديد اللي احنا بنشتغل عليه، او اللي هو بيوصف لي برنسبل مومنت اوف انرشيا او برنسبل اكسيس اسف. وبالتالي وانس ان احنا عرفنا ثيتا يبقى نقدر هنا في الحاله ديت نعوض في المعادله ديت لاي اكس برايم عن طريق الفورمولاز اللي قدامنا دي. لو بصينا على الاي اكس برايم اسف اي اكس اي واي واي اكس ماينس اي واي على 2 واي اكس واي، هنلاقي انه القيم دهيت اي اكس بلس اي واي على 2 ده بيساوي اي افريج، وده بيبقى له مدلول، وهلاقي انه السكوير روت اوف اي اكس ماينس اي واي على 2 بلس اي اكس واي سكوير ده له مدلول. لو بصينا هنا على مدلول الكلام ده هنلاقي ان ده بيوصف لي ما يسمى بمورس سيركل. مورس سيركل واحد اسمه مور اقترح ان يكون في عندنا نقدر نجيب العلاقات اللي احنا شفناها ديت عن طريق ان انا برسم دايره. الدايره ديت بحط السنتر بتاعها على مسافه مقدار اي افريج، يعني بجيب اي اكس بلس اي واي واقسمه على 2 يبقى احط ايه السنتر بتاع الدايره. اوكي، وبعدين بجيب الراديوس بتاع السيركل عن طريق ان انا بقول الراديوس ده بيساوي السكوير روت اوف اي اكس ماينس اي واي على 2 بلس اي اكس واي سكوير. لما بحط ال ماينس اي اكس واي اسف مش سكوير، سكوير هنا مش هنا سكوير، يعني اي اكس ماينس اي واي على 2 الكل سكوير بلس اي اكس واي سكوير، يعني هنا في هنا ميسنج سكوير. جميل، يبقى اذا برسم الراديوس بتاع الدايره عن طريق ان بجيب كالكوليشنز بالمعادله ديت، وبناء على الكالكوليشن ديت اقدر في اي هنا وانا راسم دايره اقول ايه البرنسبل اكسيس فين. البرنسبل اكسيس اللي هي هنا اللي هي اي عند نقطه A هلاقي الماكسيمم اي ماكسيمم شايفينها، وعند السنتر اسف عند نقطه B هو المينيمم اي،
وبالتالي الدوران ده بيتم عن طريق الزاويه ثيتا اللي هي عند اي وضع بجيب الاي اكس واي، يعني الوضع اللي موجود عندي حاليا بجيبه ازاي؟ عن طريق اي اكس واي. بجيب اي اكس واي برسمه رأسي يقطع الدايره في نقطه، بقوم موصل من السنتر للدايره. الزاويه اللي عندي ديت هي زاويه ما بين الوضع الحالي اللي انا فيه والوضع اللي هو فيه الماكسيمم والمينيمم مومنت اوف انرشيا. تاني يبقى هقول الكلام ده عشان ما نتوهش. بعمل كالكوليشن للشكل اللي عندي اللي انا طالب اجيب له البرنسبل مومنت اوف انرشيا او برنسبل اكسيس والبرنسبل مومنت اوف انرشيا. بجيب الشكل، بجيب اي اكس، بجيب اي واي، بجيب اي اكس واي. ده اول ستيب. تاني ستيب بجيب اي اكس بلس اي واي على 2 واقوم راسم واخد بيهم مسافه بالبرجل بالديفايدر على المحور اكس اللي هو بسميه اي اكس هنا. اوكي. المحور واي هيبقى اي بحط عليه اي قيمه لاي اكس واي. يبقى اذا حطيت السنتر بتاع المساله بتاعتنا على مسافه مقدارها اي افريج اللي هو اي اكس بلس اي واي على 2، واقوم جاي بعد كده الراديوس بتاع الدايره اللي عايز ارسمها عباره عن ايه؟ السكوير روت اوف اي اكس ماينس اي واي على 2 الكل سكوير هنا بلس اي اكس واي سكوير. اوكي. بقوم راسم الدايره وبعدين بقوم جايب القيمه هنا، بقوم موقع على المحور الرأسي اي اكس واي اللي موجود عندي اللي هي الوضع اللي فيها المساله اللي احنا جيفن، واقوم حاطط خط افقي يقطع الدايره في نقطه. التقاطع الخط الافقي مع الدايره بيديني نقطه ام، بوصل نقطه ام بنقطه سي اللي هو السنتر بتاع الدايره، يديني الزاويه ثيتا اللي هي بتوصف الوضع الحالي بالنسبه للوضع اللي فيه ماكسيمم اي اكس واي. وبالتالي نقدر في الحاله ديت نقول الماكسيمم او البرنسبل ستريس برنسبل مومنت اوف انرشيا اللي هو بيساوي اي افريج بلس او ماينس ار، والاي مينيمم الاي ماكسيمم يساوي اي افريج بلس ار، والاي مينيمم يساوي اي ماينس ار، والزاويه بتاعتنا اللي هي موجوده الثيتا بنقدر نجيبها من المعادله اللي احنا شايفينها. جميل. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نجيب البرنسبل اكسيس، ازاي نجيب البرنسبل مومنت اوف انرشيا او البرنسبل سكند مومنت اوف اريا لاي كومبايند اريا او اي اريا اتول. طيب هل في احنا عندنا حاجه ثانيه؟ ممكن مثلا نبص المساله دي. لو عندنا مساله بالشكل ده عباره عن سيكشن، لو بصينا في السلايد هنلاقي انه عندنا المسافه عندنا الشيب زي اس شيب مفتوح بالشكل اللي قدامنا. ازاي نجيب المومنت اوف انرشيا؟ زي ما قلنا قبل كده نقدر نجيب المستطيل الكبير اللي هو قاعدته 6 انش وارتفاعه 4 انش، ونطرح منه مستطيلين تانيين. المستطيل الابيض دهوت اللي هو قاعدته 3 انش وارتفاعه هيبقى ايه؟ 3.5 انش. ونفس الكلام هنا بس السنتر بتاع المستطيل ده فوق والسنتر بتاع المستطيل ده ايه؟ تحت النقطه او. يبقى عندنا 3 اشكال، شكل كبير ماينس شكلين صغيرين. نقدر نحط الجدول اياه ونحط كل مساحه وناخد بيها نمشي في البروسيدر لحد زي ما احنا عايزين. بنوصل نجيب الاول السنترويدال بوينت هنا هتبقى سيمتريك. هنجيب الاي اكس اي واي اي اكس واي. نقدر نجيب برنسبل دايركشن اللي هو البرنسبل اكسيس، وكان نقدر نجيب برنسبل مومنت اوف انرشيا بالنسبه للاكس وبالنسبه للواي. اي ثينك ان احنا لو نظمنا الحل، عملنا رسمنا الجدول اللي اتفقنا عليه وحطينا فيه البرايمري شيبز المكون للشكل المركب، نقدر في الحاله ديت نجيب نحل اي مساله، بس نمشي ستيب باي ستيب ونعمل كالكوليشن بسيطه، نبسط الحسابات عشان نقدر نوصل للحل بسهوله. وزي ما قلنا دلوقتي احنا ماشيين
تيبيكال هنرسم الجدول ونملئ الخانات بناء على المعطيات الموجوده في المساله، ونحاول ان احنا نحسب جزء جزء ببساطه من غير ما يبقى فيه يعني ما نحطش مشاكل، وباجراءات بسيطه نقدر في النهايه نوصل للحل. بكده يبقى احنا تقريبا غطينا الجزء بتاع البروبرتيز اوف ارياز او سيكشنز، وان شاء الله نستكمل المواضيع بناء على اللي احنا اتعلمناه. شكرا ونشوفوا الموضوع الجاي.